الآن فمع فقرة الشعر والشعراء نستقبل فيها شاعر أهل البيت عليهم السلام الشاعر سلمان النويدراتي، فلنستقبله بذكر الصلاة على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، واللعن الدائم على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. السلام عليكم أيها الإخوة والأحبة في الله ورحمة الله وبركاته. أبارك لكم مولد وليد الكعبة أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. سغردي يا نفس يوم مولدي. هذه الأبيات للوالد الأستاذ عبد الحسين سلمان، وهي تحضر معي دائما في أي مناسبة. زغردي يا نفس يوم مولدي، أنشدي لحن ولائي، أنشدي وإذا راق لك أن تفرحي، رددي اسم علي رددي. اللهم صل على محمد وآل محمد. إنه الاسم الذي يطربني، ذكره زادي ليومي وغدي، طبعت أحرفه في مهجتي، فارتوت منه وأروت كبدي، وغدت تروي لأعضائي فلم تبقي حتى ذرة من جسدي. صلوا على محمد وآل محمد. البيت بيتك، البيت بيتك. دائما نقول للكعبة أنها بيت الله وهي بيت الله، ولكن هذه الكعبة ولد فيها ولي الله بإعجاز من الله وبأمر من الله، فلماذا نتجاهل أنها بيت علي؟ فالبيت بيته، البيت بيتك، قد ولدت تعبدا، والبيت بيتك كي تكون الأوحدا. الكعبة انشقت لتفلق وسطها كونا من الأقمار فيك تجسدا. الكعبة شقت وفالق شقها حصرا، فقارك إذ ولدت مع الندى، هتف الإله من السماء بعرشه لعلي أهتف
دون جبريل حدا وهتفت فانشق الجدار لحيدر صوت النداء وذو الفقار هو الصدى ولد الذي جهل الأنام مقامه ولد الذي جهل الأنام. أنا عندي يقين حتى نحن الشيعة علي لا نعرف علي حق معرفته لأن الله حصرها في اثنين لأن النبي حصرها في اثنين فيه وفي رب العالمين. ولد الذي جهل الأنام مقامه حتى بكعبتي التي انشقت هدى لكن عين ضغائن لا لم ترى وتقول أبصر مولدا أم أرمدا. هذا الذي رمدت عيون حروبه بصق النبي بها فكان هو الندى والحرب حيث أذل كل عتاتها عن جب كعبتها استحالت مولدا. ما دام ليس يرون كعبة مولد سيرون حربك مولدا متجددا. ما دام ليس يرون كعبة مولد سيرون حربك مولدا متجددا والسيف لو جحدوا بما والسيف لو جحدوا بها لما هوى لحصاد أبطال لهم لن يجحدا. ولا أنت أيام الحصاد بمرنا ولا أنت أيام الحصاد بمرنا فيها وغلواء أبت أن نحصدا فإذا حصدنا غلهم من رفعة لإمامنا ولنا وطبنا محتدى فليحقدوا قدر النجوم وعدها قد جن من لنجومنا قد عددا. فإذا حصدنا غلهم بعد حتى لو غلهم وحقادهم حصدنا فإذا حصدنا غلهم من رفعة لإمامنا ولنا وطبنا محتدى فليحقدوا قدر النجوم وعدها قد جن من لنجومنا قد عددا وتحسدوا لمعات نجمات علت قلنا ستعلو ما الدخان تحسدا هو قاع هذه الأرض أصل خناقها ضيقا وأصل نفور طير غردا ونجوم حيدر في السماء هداية ونكاية ومكيد من مد اليد لا لن يطاول غير قبضته لا لن يطاول غير قبض هوائه قبض الفراغ وقيل ويل من اعتدى. البيت بيتك البيت بيتك كعبة في رحمها رحم الطهارة من عليا أوجدا رحم لفاطمة بنت آساد الورى فعليها قد جاءها مستأسدا باتت بمأمن كعبة بوليدها ووليدها جعل المبيت من الفدا باتت بمأمن كعبة بوليدها ووليدها جعل المبيت من الفدا هو آمن فوق الفراش مبيته يا للمبيت وقد فداه محمدا. اللهم صل على محمد. أعطاه أحمد مهبات على الفراش فأعطاه أحمد من قماش فراشه
أعطاه أحمد من قماش فراشه زهراء تزويجا وبيتا مقتدى. هو صاحب البيتين، بيت كعبة وكذاك بيت الباب كان مقصدا. هو صاحب البيتين، بيت كعبة وكذاك بيت الباب كان مقصدا. فعلي قد ملك الأنام مقاصدا، هو قبلة أولى وأول مبتدا، وهو المجرد إذ تلبسه الورى حتى الذي بالوهم عنه تجردا. وهو المجرد إذ تلبسه الورى حتى الذي بالوهم عنه تجردا. أوليس يمسك كعبة بردائها؟ إن الرداء عليها متفردا. أوليس يطرق ألف باب راجيا؟ أصل الرجاء عليها مستفقدا. لم يفقد الكرارة من قالوا له البيت بيتك قبلة وتوددا. بهواك أقبلنا ومسكك سيدي في الكعبة الغراء كان مشهدا. أن امتزاج العطر وسط جفائنا ندبا أتى حجرا ركينا أسودا. دوما ننيخ عليه شكوى ندبنا جملا لحرب علي يعقر موردا. وعلي في أمر الجحود معلم ممن أراد البيت فيه معمدا. يصغي لنكران النفوس، يصغي لنكران النفوس التي تنكر عليه بأنها قالت علي عليا دون اسم رددا. ما دامت طافت على فهي طافت على علي حتى لو تردد اسمه. يصغي لنكران النفوس بأنها قالت عليا دون اسم رددا. البيت بيتك، البيت بيتك قد ملكت لكعبة والملك حصري وأعطى المسندا. ورقيت أجل الملك كتف محمد لتزيل أصناما تريد تسيدا. فلقد ولدت ببطن بيت قلت لن يغدو لأصنام القبائل مسجدا. فلقد ولدت ببطن بيت قلت لن يغدو لأصنام القبائل مسجدا. أسقطت تصنيم المقام سقاية ووفادة وأبيت أن يتجندا. فالبيت جندي الولاية منه قد كان الرداء كساء فاطمة مقودا. فلقد ولدت ببطن بيت قلت لن يغدو لأصنام القبائل مسجدا. أسقطت تصنيم المقام سقاية ووفادة وأبيت أن يتجندا. فالبيت جندي الولاية منه قد كان الرداء كساء فاطمة مقودا. يعطي إليك من البداء بطرفه والمنتهى المهدي طرف حددا. وتوارد الأصنام أنك فأسها، وتوارد الأصنام أنك فأسها. يا قلب إبراهيم كنت موحدا، يا كل ما فدكم تشقت لأجلها سيفا وذات السيف أمسى مغمدا. البيت بيتك والولاية سقفه والجود بالميراث كان الأجودا. بدر وأحد ثم خندق هزمهم ميزان أعمال الوراء، ميزان أعمال الأنام مسددا. لملا وميزان الورى في ضربة
والسيف ذو السنين ترجيحا غدا. سن ليفلق رأس عمرا وآخر ليطمئن المختار ينجز موعدا. كف لتقلع باب خيبر عنوة أخرى كجسر للعبور تعبدا. للبيت حرب علي، للبيت حرب علي أجل بقائه، ودعاء أحمد للوصي مؤيدا. والبيت زينته القرينة فاطمة، والبيت زينته القرينة فاطم، ويدار من ذات الرحى كي نحمدا. طحن الرحى سبع، وأصل طوافنا سبع، وحيدر مسبع كي نصمدا. ونقول بيت علي كل وجودنا، من طاف حول البيت طاف وأشهد أن الولي علي. كل رقابنا نحرت كهدي الحج حتى يفتدى. والسلام عليكم ورحمة الله.